رسول الله. ما عندهمش فين ينعسوا من غير الموت، ما عندهمش هذوك القابلات، ما عندهمش فين ينعسوا. اش كيديروا؟ كتبدا معاك من 500 درهم، من 500 درهم كتقول لك الا بغيتي تولدي اعطيني 500 درهم. وراني كنقولها وربي شاهد عليا وربي حاسبني ويستدعيوني ونجي ونقول لهم ها هي وها هي وها هي. كتقول لك اعطيني 500 درهم الا بغيتي تولدي. وحق الله العظيم وربي شاهد عليا. ماشي الطبيبة، الفرمليه كتقول لك كاينين هما ثلاثة معروفين هنا في دار الولادة، ثلاثة معروفين. كتقول لك اعطيني 500 درهم، كتبقى معاك حتى لاقصى درجه 200 درهم، و200 درهم وكتعطيني 500 درهم وصحتها كتعاملك مزيان. انا جبت مرت خويا هنايا وما يمكنش ما غاديش تعطي، سمعتي؟ ما يمكنش. عطيت للسيدة عطيتها 500 درهم وحق الله العظيم وربي شاهد عليا، عطيتها 500 درهم وما كايناش المعاملة مزيانه، وعطيتها شدات 500 درهم، ها هي نقولها لها في وجهها، شدات من عندي 500 درهم وخشاتها في جيبها ومازال كتنفخ ونبوس لها في راسها وكنقول لها عافاك الا ما سميتو، وكتقول لها شوفي الا غادي تولد، الا سكتت راه غنولدها، ما سكتتش راه ما غاديش نولدها. ولاش خاشيه ديك 500 درهم في جيبك؟ علاش خاشيها ملي ما غاديش تولديها؟ ما تشديش من عندي 500 درهم، انا عطيتها لك باش تعاملي السيدة تعامليها مزيان، ماشي وتقول لك انت علاش هازه رجليك؟ علاه المراة علاش هازه رجلها؟ على اللي مجوجه؟ علاش مجوجه؟ راه مجوجه غير باش دير الاولاد، اما لا بغات شي حاجة اخرى راه غتخرج للزنقه كاع.